بريزيدون تاع الفونداسيون اتلاس ليدرز وكيما قاعدين تسمعوا نحكيو على الفي اسوسياتيف بصفه عامه نحكيو زاد على لي زاكسيون فيوتور نتاع الفونداسيون هذه ونحبوا نحكيو فيت في باش نحكيو على علاقه ال 26 سابقا باللي اسوسياسيون كيفاش كان فما زاد نوع من الاحتكار في الميدان هذا. انت ماتر شهاب كنت ظهر لي كما قلت من التسعينات الفونداسيون موجوده وانت عندك سنوات في الفونداسيون هذه كنتوا نجم نقولوا متقلقين من 26 نوعا ما. نحن عملنا بدايه كبيره ياسر وفيها ثلاث معناتها في لي 5 ولا 6 بروميير اني في لي زاني 90 عملنا دي بروجي معناتها بور دي فالور كبار ياسر دي مليون دينار. مي مالوغوزمون ملي تعملها ال 26 ما عادش حتى اسوسياسيون في تونس خلي لها المجال باش تعمل هي لا كوليكت وتاخذ لي دون بالكدا يعني البارتنير اللي تمشي له باش تطلب منه ان دون ولا تطلب منه فلوس ولا اللي هو يقول لك سامحني راهو انا فلوس مخصصهم لل 26 خاطر لازم نعرفوا حاجه واللي هي معناتها ثم برشا ناس خايفين من الفيسك خايفين من معناتها وصل كاينو ديوراكات حتى المعتمد في منطقه ولا عنده فلوس ان شيفر دافير رياليزي معناتها تاع 26 هذا بالضبط. دايوغ نستناو معناتها توا انا وديت على 26 باش نشوف شنو صار فيه. علاش رجل قانون يحكي رجل قانون بيان سور. دونك كيما قاعدين نحكيو قلت زاد ال 26 في حد ذاته كي نحن نعرفوا اللي كي اون سوسيتي باش تعطي ان دون ولا باش تعطي كي تمشي انت باش تطلب ان دون بور فير اون اكسيون معناتها بور اون اسوسياسيون. دايوغ اون ني بلو معناتها اون اي با بوكو داسوسياسيون راهو في تونس. ما نعرفش كي ريت معناتها جماعه النظام السابق احتكروا الجمعيات في تونس جمعيات بسمه جمعيات الى اخره معناتها وريت كي تمشي لهم تمشي لاي مؤسسه يقول لك راني سامحني راني باش نعطي البسمه راني باش نعطي ال 26 سامحني راني باش نعطي ليسبيرونس باش نعطي الكلوب يا ولدي راهو ليسبيرونس ولا الكلوب كل 10 ملايين يعملوا لها حتى شيء نحن ال 10 ملايين يعملوا لنا 5-6 مشاريع فاسيلمون تاع دي زونتربرونور دي دبلومي اللي ما عندهمش. نجم تحلوا النجار نجم تحلوا نسبه حاجه تحل حتى اكثر 10 ملايين تحل حتى اكثر من 5 مشاريع تحل لك دي بتيت زونتربريز في اي ميدان معناتها. مي وخاصه فما الكوتي اللي لازم يعرفوا لي جون اونتربرونور نتاع تونس واكيد برشا يعرفوا لكن اللي ما يعرفش لي دون هذوما راهم ديدكتيبل من لي زامبو من بعد. تو افي معناتها ثم قانون في تونس يقول لك اللي à hauteur de 0,2% du chiffre d'affaires معناتها سي ديدكتيبل دي زامبو. دونك الشركات سورتو لي جروب الكبار اللي يعملوا عشرات المليارات شيف دافير ما متكلف لهم حتى شيء. واضح. وتوا نرجعوا نحكيو على التيران يعني الميدان اللي انت باش كاسوسياسيون كجمعيه كغيره باش تمشي وتحاول تخدم فيه المواطن التونسي الشعب التونسي. الميدان هذاك لازم تكون تعرفه من الناحيه البسيكولوجيه من الناحيه زاده الاجتماعيه. سيتادير كنت تفسر لنا وتوضح لنا الموقف هذا بالضبط. اي المواطن التونسي عنده خشم ما تنجمش انت تجيه تقول له راهو انا فلان الفلاني جايك من تونس باش نعطيك فلوس. هذايا امر مش معقول معناتها وما يقبلوهوش الناس. انتم وين موجودين بالضبط على التراب التونسي؟ نحن في الشمال الغربي كله الشمال الغربي الكل. وقلت لي زاد عندكم اون ريبريزونطاسيون في سيدي بوزيد. عندنا شكون في سيدي بوزيد عندنا شكون في جندوبه عندنا شكون في عند راهم عندنا شكون في الكاف عندنا شكون حتى في مثل فونداسيون اتلاس عندنا شكون حتى في باريس عندنا في نيويورك وعندنا في مونريال. ولا والاشخاص هذم ثم منهم شكون يلم لي دون ثم شكون اخر زاد يلم المعلومات اكسيتيرا. وثم حاجه لازمنا نعرفوها الكل خاطر ريت انا في الفيسبوك برشا عباد هاي يلموا لي دون هاي نعطيو جماعه الشمال هاي نعطيو جماعه سيدي بوزيد على خاطرهم ناقصين صحيح. ثم ان جاب معناتها في التنميه في تونس مي راهو الانسان من سيدي بوزيد ومن جندوبه ومن باجه ومن سجنان ومن الكاف وغيرها مش مادي يدوا للطلبه راهو بالضبط. عمره ما جا قال لك اعطيني لا الانسان من المناطق الداخليه المهمشه في تونس يطلب الحق في التنميه الحق في الكرامه يعني حقه كاي تونسي حق اي تونسي كان من الجمهوريه التونسيه حقه في التنميه حقه في تفريق كما نقول الثروات. هذه مناطق مهمشه منذ الاستقلال حد في عهد بورقيبه وتحت بن علي جوست يحبوا استرجاع الحق الذي اخذ منهم وكهو معناتها. كما نعرفوا حكينا زاد باغ اكزومبل مثلا كي نحكيو على دي كارير في القصرين من بعد نجم نقولوا ترانسفورماسيون تاع لي ماتير هذه ما يتمش في القصرين. القصرين عندهم الثروه الرقميه كلها جندوبه عندها الثروه المائيه معناتها ثم مناطق الجنوب عندهم الثروه الفوسفاتيه لكن
تستغل في مناطق اخرى. واضح. دونك هوني دور زاد لي زاسوسياسيون. انتوما زاد كان اليوم ولا لكم مال نهار نجم نقولوا خاطر انتوما توا دخلت لكم كل لونفي هذيك باش يتشاركوا، يعني شنو تخلقوا اون اسوسياسيون. قبل كان فما مشكله فعلا، كان فما احتكار الميدان الجمعياتي هذا. توا لا تنجم كاي تونسي تقدم روحك وتقترح وعلاش تاخذ تراخيص اللازمه باش تخلق الجمعيه نتاعك، تلم لي دون. علاش ان شاء الله هذا كل في بيان سور في كنف نجم نقولوا الشفافيه والقانون. كان مال نهار بالحق عليك توا تنجم كلامنا 71 16 70 70 تقول لنا مرحبا بك. كان تحب انت زاد تخلق، كان تحب تسائل، كان تحب حتى تو سامبلومون تاخذ المعلومه اللازمه. بعدنا ماتر شهاب الغزواني نجم زاد يفيدنا، خاطر نعرفوا اللي التيشو اسوسياتيف هذا لازم ولازم برشا، مهم جدا. راهو كي نعرفوا اللي في فرنسا قرابه يقولوا لنا قرابه 200 الف جمعيه، معناتها بارك الله سي دي شيفر استرونوميك. انا سانسيرمون يظهروا لي نعرفوا اللي هما رجال كبار خلقوا لي زاسوسياسيون عندهم. ان شاء الله بشوي بشوي هذا كل باش نشوفوه في تونس. بالحق راهو كان فما مشكله كبيره من ناحيه الجمعيات في تونس، لخاطر كان فما احتكار، نقولها ونعاود وهوني ما نقولش بين ظفرين بين قوسين، كان فما احتكار للميدان الجمعياتي. ال 35 دقيقه باش نرجعوا نحكيو على اخر نقطه واهم وحده، واللي هي الفونداسيون اتلاس عندها اون اكسيون تري امبورطونت في شهر فيفري نحكيو فيها شويه اخر. ترجيعه موسيقيه مايكل جاكسون، لكن قبل عليا بالعيد هبت نزمه الشهله وراجعين ال 35 دقيقه. مرحبا بكم الناس الكل.